السلام عليكم. في الفيديو ده هكلمك عن مشكلة مهمة جدا وناس كتير بتعاني منها، واحيانا المشكلة دي ممكن توصل لاضطرابات في النوم. المشكلة دي هي ضيق التنفس او ديسبنيا، وبينقسم ضيق التنفس لنوعين: ضيق التنفس الحاد اللي هو اكيوت ديسبنيا، وضيق التنفس المزمن كرونيك ديسبنيا. وطبعا كلنا عارفين الفرق بين كلمة الحاد والمزمن. فانا لما اقول ضيق التنفس الحاد فده معناه انه شديد بس بيحصل لفترة قصيرة، ولما اقول ضيق التنفس المزمن فده معناه انه بيحصل لفترة طويلة بس مش شديد. فهكلمك الوقت عن الاسباب وعايزك تركز كويس فيها، عشان دي اللي هتساعدك في فهم العلاج لما نيجي نتكلم فيه. وخدها بقى قاعده ثابته، انك عشان تجيب علاج او حل لاي مشكله عندك لازم تكون فاهم الاسباب كويس الاول. مبدئيا كده ضيق التنفس ده بيعني ان الهواء اللي داخل وخارج من الرئتين بيكون قليل، فيكون مستوى الاكسجين في الدم قليل، فهتلاقي في صعوبه في التنفس. فهكلمك عن كل حاجه بخصوص ضيق التنفس من حيث الاسباب وطرق العلاج. اولا اسباب ضيق التنفس الحاد، وهي كالتالي: رقم واحد الانيميا او نقص الدم بشكل مفاجئ، زي مثلا لا قدر الله لو حد عمل حادثه فهيفقد كميه كبيره من الدم، وانت عارف ان الدم هو اللي بينقل الاكسجين جوه الجسم. فلو الشخص فقد كميه كبيره من الدم فمستوى الاكسجين هيقل وهيحصل له ضيق تنفس. عشان كده انت لو خدت بالك في الافلام ان لما حد يعمل حادثه تلاقيهم مركبين له قناع اكسجين، عشان في الحاله دي ما بيكونش قادر ياخد نفسه. رقم 2 في الاسباب المشاكل المتعلقه بعضله القلب. انت عارف ان القلب هو اللي بيضخ الدم للرئتين وباقي الجسم، فلو حصل اي مشاكل في القلب فمش هيضخ الدم بالسرعه المطلوبه، وبالتالي فان ضغط الدم هيقل وده هيسبب ضيق تنفس. نروح بقى لرقم 3 في الاسباب، وهي المشاكل المتعلقه بالرئتين، زي حدوث اي اصابه فيهم او زي انسداد الشرايين اللي رايحه على الرئتين، وده بيكون بسبب تجلط الدم في الشرايين دي بصوره غير طبيعيه، وده بينتج عن اسباب تانية. طب لو كان مستوى الدم في الجسم طبيعي ومفيش اي مشاكل في القلب او الرئتين، فده هيودينا للسبب الرابع، واللي هو بيكون عند ناس كتير وفي نفس الوقت مش بيحسوا بيه، وهو الحاله النفسيه للشخص. يعني زي مثلا لما تكون قلقان من حاجه او تتخانق مع حد او متضايق او زعلان وغيرها بقى، فهتلاقيك بتاخد نفسك بصعوبه لدرجه انك ممكن توقف الكلام عشان تاخد نفسك وترجع تكمل تاني، وده اللي بنسميه ضيق التنفس التحدثي. والاربع اسباب دول هم اللي بيسببوا ضيق التنفس الحاد. نروح بقى للاسباب اللي بتؤدي لضيق التنفس المزمن. السبب الاول والاهم واللي منتشر بشكل كبير هو البدانه، عشان الوزن الزايد بيأثر على عضله الحجاب الحاجز وبيعيق حركتها. ده بيدور الحجاب الحاجز في عمليه التنفس. اثناء عمليه الشهيق بينزل الحجاب الحاجز لتحت فيوسع تجويف الصدر عشان يخش للرئتين هواء اكتر. وفي كمان سبب بيأثر على الحجاب الحاجز وبيعيق حركته، وهو الحمل. ومن ضمن المشاكل اللي بتسبب ضيق التنفس المزمن مشاكل في القلب والرئتين برضه، بس المره دي المشاكل دي هتقعد معاك فتره اطول. فباختصار شديد لو عايز الخص اسباب ضيق التنفس المزمن والحاد هتكون كالتالي: رقم واحد الانيميا او نقص الدم بشكل مفاجئ، عشان الدم هو اللي بينقل الاكسجين في الجسم. رقم 2 مشاكل في القلب، عشان القلب هو اللي بيضخ الدم والدم هو اللي بينقل الاكسجين في الجسم. رقم 3 الحاله النفسيه للشخص، زي القلق الغضب الزعل وغيرها. رقم 4 ودي البدانه وزياده الوزن، عشان زياده الوزن بيأثر على الحجاب الحاجز، وضيف معاها الحمل عشان بيأثر على الحجاب الحاجز وبيعيق حركته. طيب بعد ما عرفنا الاسباب وفهمناها ننتقل بقى للعلاج واحده واحده. اول سبب هبدا بيه هو الحاله النفسيه زي القلق والغضب، وده حلها انك تسترخي خالص وتهدي اعصابك على قد ما تقدر. وفي طريقه تانية نجحت مع ناس كتير، وهي انه يعرض الراس والوش لهواء بارد سواء كان تكييف او مروحه. تاني سبب بقى هو الانيميا او نقص الدم بسبب النزيف الحاد، وده علاجها ان حد يتبرع بالدم للشخص ده عشان يعوض الدم المفقود. بعد كده المشاكل في القلب او الرئتين او انسداد الشرايين اللي رايحه للرئتين، ودي مش هتعرفها الا بتشخيص من الدكتور، وده هيكون علاجها يا اما بالتدخل الجراحي او باستخدام ادويه. رقم 4 البدانه وزياده الوزن، وده حلها انك تفقد الوزن وتوصل للوزن المثالي. وانا كنت عملت فيديو قبل كده عن السمنه وزياده الوزن وازاي افقد وزني بحرق اكبر قدر من السعرات الحراريه، وهيظهر لك في اخر الفيديو ده. اخر حاجه بقى واللي بتاثر على الحجاب الحاجز وبتعيق حركته هي الحمل، ودي مفيش حد يقدر يتحكم فيها، بس هو زي ما قلت لك ان الحمل ده من اسباب ضيق التنفس المزمن. يعني هي مش خطيره، ومع انتهاء الحمل سواء كان 8 او 9 شهور بالكتير فهينتهي معاها ضيق التنفس. لو فاكر في اول فيديو ان انا قلت لك ان ضيق التنفس ده معناه ان الهواء اللي داخل وخارج من الرئتين بيكون قليل، فيكون مستوى الاكسجين قليل، فانا عايز ازود مستوى الاكسجين عند الشخص ده، وده هيكون باستخدام اقنعه الاكسجين. وبس كده، ده كان كل حاجه عن ضيق التنفس من حيث الاسباب ومن حيث طرق علاج كل سبب فيهم. وما تنساش بقى الاشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد اول باول.